Hallo schön, hier ist Frau Nora, willkommen in meinem Kanal. اهلا بيكم في قناتي وانتوا دلوقتي بتشوفوا الفيديو التاني من سلسلة الغالن شبيلن. في الفيديو ده هنتعلم ايه بالظبط؟ هنتعلم بعض الجمل اللي هتساعدنا نعرف نتكلم عن التاكس ابلاوف. لا ومش بس كده، كمان احنا هنحاول نعمل عليها غالن شبيلن، تلاعب الادوار. لو انت مش فاهم فكرة الغالن شبيلن فانت محتاج تشوف الفيديو الاولاني عشان انا شرحت بالظبط فيه احنا بنمشي ازاي. ودوا ليكسيون 2 الدرس التاني. تاكس ابلاوف يعني الروتين اليومي، الحاجات اللي انت ممكن بتعملها لو انت شخص ما بتشتغلش في البيت عموما، او لو انت بتشتغل بتعمل ايه، او لو بتروح تقابل صحابك، او مثلا ممكن هو هنا انا بتكلم عن الروتين اليومي من حيث ان احنا 2 صحاب وبنعمل شات مع بعض وبقولك عملت ايه في يومك وتقول لي عملت ايه في يومي وهكذا. تمام. والليكسيون دوا هيبقى مخصص للناس المستوى من بداية الارتسفاي للبي 1. دي الزيتس اللي عندنا، هي دي الجمل اللي عندنا اللي احنا لازم نعرفهم. هم بالظبط 10 جمل. wir werden das sofort lesen. احنا هنقرا ده مع بعضينا وهبدأ ان انا اترجمهم. نمرة 1 ich stehe auf. ich stehe auf يعني انا استيقظ، انا استيقظ. aufstehen، aufstehen فعل يستيقظ وهو فعل تريمبار فيرب. يعني ايه تريمبار فيرب؟ يعني فعل منفصل. لو انت مش فاهم يعني ايه تريمبار فيرب ونش تريمبار فيرب ممكن بعد الفيديو ده بس بعد ما تخلصوا تدخل على قناتي في القواعد، هتلاقي بشرح بالتفصيل، او في كورس مستوى الأ 1 هتلاقي شرح برضو التريمبار والنش تريمبار فيرب. طيب يبقى الجملة الأولى لما أنا بقول ich stehe auf يعني أنا هقوم. ich stehe auf ودوا زمن المضارع. طب أنا عايزة أقول أنا قمت خلاص، هقولها إزاي؟ هقول ich habe aufgestanden. ich habe aufgestanden. nochmal مرة كمان نكرر مع بعض. ich stehe auf. ich stehe auf. ich habe aufgestanden. ich habe aufgestanden. تمام. رقم 2 معانا نمرة 2. was gibt es Neues؟ عارف لما بتعوز تقول لحد ايه اخبارك؟ بالظبط هي دي في الحالة دي بقول في اللغة الألمانية was gibt es Neues؟ ايه اخبارك؟ ايه جديدك؟ was gibt es Neues؟ was gibt es Neues؟ was gibt es Neues؟ ايه جديدك؟ تمام. نمرة 3 الجملة الثالثة معانا وهي ich chatte mit dir. chatten فعل chatten يعني يعمل شات. تمام، يكلم حد عن طريق الشات، شات الواتساب، شات الانستجرام whatever. فانا لو بقول لحد بيقول لي was machst du يعني مثلا هيقول لي مثلا هنا ناخد دي كده اوكي. حد بيقول لي was machst du تعملي ايه؟ فانا هرد عليه هقول له ايه مثلا؟ هقول له سوري هو ايه هنا انجلش. طيب نعمل كده اخيرا. طيب الفراغزeichen. طيب was machst du ich بتعملي ايه؟ فهقول له ich chatte mit dir انا بعمل شات with you، انا بعمل تكستنج معاك. طيب نمرة 4 هي جملة بتقول ان انا بتمنى لحد النجاح. عندي طريقتين، طريقة يعني مستوى أدسفاي بي 1 والطريقة التانية بي 1 بي 2. ماشي، هو ده تعبير يعني. خلينا نقول viel Erfolg. Erfolg يعني نجاح. viel Erfolg. viel Erfolg. لما حد بيبقى عنده امتحان فبقول له viel Erfolg. ich wünsche dir viel Erfolg. بتمنى لك النجاح. viel Erfolg. نفس الطريقة ممكن أقول لحد بطريقة تانية بين مستواي عالي جدا في اللغة، فأنا هقول له ich drücke dir die Daumen. حاول بس ما ترجمهاش ترجمة حرفية سوري، علشان هتلاقي المعنى مختلف شوية. ich drücke dir die Daumen. Daumen drücken يعني بتمنى لك النجاح. تمام. نقرا مرة كمان. viel Erfolg. ich drücke dir die Daumen. ich drücke dir die Daumen. ich drücke dir die Daumen. تمام. Nummer 5. Was ist das Problem damit؟ امتى بقول الجملة دي يا جماعة؟ بقولها في حالة ان انا
حد بيتكلمي في موضوع فانا يعني برضو مش شايفه في مشكله، انت بتتكلم في ايه؟ فهقول له هو ايه، في ايه، فين المشكله؟ فهقول له was ist das Problem damit؟ ايه المشكله بالموضوع ده؟ was ماذا ist das Problem، ايه هي المشكله damit بهذا؟ فانا هيبقى ردي بلا بلا بلا، ده Problem كذا كذا، البروبليم ist damit كذا كذا كذا. تمام، يبقى احنا عرفنا امتى بنقول الجمله دي، ودي جمله اعتقد ان احنا لو حفظناها تساعدنا جدا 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 ان احنا نعمل sprechen mit jemand، يعني احنا نعرف نتكلم وكده. was ist das Problem damit؟ كل الجمل حرفيا مش هتفيدك بس في ان انت تتكلم على التاجز ابلاف، ولكن هتفيدك في حياتك اليوميه عموما، او لو بتحاول تتكلم الماني. انا مستهدفه ان انا احط جمل هتفيدك عموما بشكل عام. تمام، ايا كان مستواك وما تكونش صعبه او سهله، بس انا بضطر ان انا اكتب المستوى برضو عشان لو انت لسه اينز وبتشوف الكلام ده حسيته صعب ما تتخضش، انت بتشوف حاجه الاتسفاي بي اينز، فاهمني؟ وبرضو لو انت اتسفاي حسيت الموضوع صعب it is okay، يعني step by step. يعني على رأي الألمان دايما بيقولوا ايه، شخت في شخت. يعني ايه بقى شخت في شخت؟ شخت يعني خطوة، فبيقولوا خطوة بخطوة. فانت لازم في حياتك كده وانت تتعلم ألماني تمشي خطوة بخطوة، ما تستعجلش، واحدة واحدة. احنا ما قلناش حاجة، مش مهم مين يوصل قبل مين، المهم ان انت هتوصل في الاخر وان يبقى عندك اصرار، وان شاء الله Sie werden Ihre Ziele erreichen، يعني انت سوف تصل الى هدفك. طيب خلينا بقى نكمل، احنا وصلنا لحد نمرة 5، ناخد نمرة 6. نمرة 6 هي جملة بستخدمها لما حد يقول لي انت فين، فانا اقول له انا في الطريق اهو، انا في الطريق. طيب ازاي اقول انا في الطريق؟ هقول ich bin unterwegs. ich bin unterwegs. ich bin unterwegs. عذرا، ich bin unterwegs يعني انا في الطريق. نمرة 7، Ich habe heute eine Vorstellungsgespräch. خلينا بقى نقراها بالراحة بس نفهم ايه الجملة دي. دي جملة بتقول أنا عندي النهاردة انترفيو. Das Interview ممكن أقول das Interview عادي خالص، أو كلمة تانية في اللغة الألمانية اسمها Vorstellungsgespräch يعني انترفيو. أداتها das، تمام؟ das Vorstellung هقسمها وأصلا نقول Vorstellungs Gespräch. Vorstellung, Gespräch. طيب يبقى ich habe heute، أنا عندي النهاردة eine Vorstellung Gespräch. أنا عندي النهاردة interview Vorstellung Gespräch. حلو جدا. الجملة الثامنة نمرة 8، وأنا بقى بستخدمها في حالة إن أنا عايزة أقول أنا عندي خوف من ده، ايا كان بقى ده ايه، اكيد انا هكتب كلام عنه. فاقولها ازاي؟ هقول ich habe Angst. Angst يعني خوف، تمام؟ ich habe Angst davor. ich habe Angst davor يعني انا عندي خوف من هذا. اكيد بقى هذا ده انا كنت حاجه بتكلم عليها، يعني انا بستخدم الجمله دي حاله احنا عمالين نتكلم على موضوع، فمثلا فلنفرض ان احنا نتكلم على الحشرات، على مثلا البينه اللي هي النحله مثلا يعني، فجا الكلام وانا بتكلم عن انزكتن عموما وكده، فانا رحت رده برد طبيعي اوه ناين ich möchte über das nicht sprechen. انا مش عاوزه اتكلم عن الموضوع ده. ich habe Angst davor. انا بخاف من الموضوع ده، يعني بخاف من الحشرات. انا كده هتكون وضحت لكم امتى بنستخدم الجمله دي. نمرة 9، ich muss jetzt los. ich muss jetzt los يعني ايه بقى؟ يعني انا لازم اتحرك دلوقتي، ودي جمله بستخدمها هي Umgangssprache شويه، هي لغه عاميه يعني مش هوخ دويتش، تمام؟ ولكن بتستخدم عادي. بقول انا لازم دلوقتي اتحرك، هقولها ازاي؟ ich muss jetzt los. تمام. نمرة 10 واخيرا، نمرة 10 بستخدمها في حالة ان انا بدي حد يعني ايه زي دفعة كده، اقول له لا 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 بس انت ذاكرت كويس، لا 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 بس انت حضرت كويس. هو ده المعنى بتاعها. Sie haben wirklich sehr gut vorbereitet. vorbereiten الفعل vor vorbereiten يعني حضر. vorbereited بقى ده البيغاتيرتون بتاعته، يعني صيغة الماضي بتاعه، وبيجي مع فعل haben. فلما بعوز كده بقول sie haben
حضرتك يعني wirklich حقا sehr gut جيد جدا vorbereitet. Sie haben wirklich sehr gut vorbereitet. ده في حالة حد دخل الامتحان وطالع متضايق، فاقول له ما تزعلش وانت عملت اللي عليك، وانت Sie haben wirklich sehr gut vorbereitet، انت حضرت كويس جدا. او مثلا دخل انترفيو Vorstellungsgespräch اللي احنا لسه متعلمينها في رقم 7، وهو طلع برضو متضايق جدا، حس ان هو عك الدنيا، فانا هقول له ما تزعلش Sie haben wirklich sehr gut vorbereitet، انت حضرت كويس وعملت اللي عليك والباقي على ربنا. طيب وبكده نكون اتعلمنا 10 جمل مهمين جدا في اللغة الألمانية، اعتقد هيساعدوك. ودلوقتي نبدأ الغالن شبيلن وهو تلاعب الأدوار. انا هبدأ